السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا ورحلة طفشان من روتين المدارس وضغط الدراسة. زي ما انتم شايفين قررت ان انا اعمل حركة مجنونة واخد ولادي ورحنا على مدينة مانشستر لان عندهم اجازة، او زي ما انتم شايفين في الخلفية مانشستر بيكاديلي، ده اسم محطة القطر. وده نصب تذكاري موجود في أول المحطة، هو عن الحرب العالمية التانية والأضرار اللي بتلحق الجنود بسبب الحروب. زي ما انتم شايفين الأولاد بيتصوروا مع النصب التذكاري، ودي يعني عبارة عن اللي فقد رجله واللي فقد عينه واللي فقد دراعه، وحاجة يعني يعني تكريم ليهم من اللي عانوه في الحرب العالمية الأولى والتانية. فزي ما انتم شايفين دي بداية المطاف، محطة مانشستر، محطة القطار، وبنبدأ مع بعض رحلتنا. طبعا أول حاجة دورنا على محل حلال علشان ناكل فيه، نبدأ الرحلة كده فزي ما انتم شايفين محل رايس ده من أشهر المحلات، هو أكل آسيوي، بيعمل حاجات زي السوشي والرز بالجمبري والحاجات ديت مع مايونيز، وفي بالفراخ كمان رز بالفراخ. هو حلال زي ما شفتوا في اول المحل من بره. وبصوا بقى الفكرة اللي هم عاملينها، الترابيزات، هو المحل اسمه رايس، فالترابيزات عاملين الديكوريشن بتاعها رز، فعلا حقيقي رز تحت الازاز. ده منظر المحل من فوق، المكان هادي وجميل ونضيف، وصور اسيوية لانه زي ما قلت لكم محل اسيوي. المفاجأة بقى وانا ببص من الشباك لقيت الباص الاصفر ده، وهو باص فري خالص، ما بتدفعوش تذاكر، بيلف بيكم المدينة، وهو ليه 3 خطوط، كل خط بيمشي في اتجاه مختلف، بس بتتمشوا حوالين المدينة كلها. طبعا اول ما نزلنا من المطعم ركبنا على طول عشان ناخد جولة حوالين مدينة مانشستر، لان دي اول مرة ازورها واشوف ايه الحاجات اللي فيها. طبعا في باص تاني مدفوع، يعني الباص ده مجاني، في منه 3 خطوط، 1 و2 و3. في باص تاني مدفوع، هحط لكم كل الحاجات دي في صندوق الوصف. التذكرة بتاعته رخيصة جدا بالنسبة للباص اللي موجود في لندن الأحمر الكبير ده. الباص المدفوع في مانشستر هو الفرد ب12 باوند، الباص اللي في لندن الفرد ب40 أو ب45، فطبعا في فرق كبير في السعر. بس الميزة لما بتركب الباص المدفوع ان بيكون في سماعات بتقدر تحطيها في ودنك وتسمعي بقى طول ما انت ماشيه كده الاماكن دي اسمها ايه ووظيفتها ايه، المباني ديت واتبنت سنه كام، بيقولك بقى التاريخ بتاع الحاجات دي. فزي ما احنا شايفين كده مدينه مانشستر فيها مباني قديمه وحلوه قوي، ومعمار جميل جدا ومختلف في الذوق بتاعه، في حاجات زي المباني اللي عندنا في اسكندرية على النظام اليوناني شوية، في حاجات كده طراز يعني بصراحة جميل. والأجمل إن هو بيورينا قباحة المعمار الحديث. يعني زي ما احنا شايفين العمارة اللي على الشمال دي هي مجرد إزاز ومرايات ومربعات ومستطيلات لازقة في بعض، لكن شوفوا المباني القديمة تحسوا فيها بفن، تحسوا فيها باختلاف وتنوع. المبنى الواحد بيكون فيه كذا تصميم، وكل تصميم أحلى من التاني. يعني شايفين المبنى الحرف اللي من فوق الشباك غير الدخلة بتاعت الباب غير يعني بحقيقي المعمار القديم حاجة روعة جدا وحاجة ممتعة الواحد ما يملش منها. كل قطعة وكل مبنى بصراحة ذوق مختلف، ولكن ذوق حلو. هنا في زي مدينة صينية مع محلات أكل صيني في الشارع دوت، واحنا بنكمل جولتنا في الباص المجاني اللي احنا ركبناه انا وولادي، كان رقم 1. رقم 2 و3 ليهم طرق مختلفة، مش كلهم بيمشوا في نفس الطريق، في اللي بيلف حوالين المدينة من بره وفي اللي بيلف جوه المدينة في قلب المدينة. احنا كده في وسط البلد يعني في مانشستر، و بنكمل رحلتنا. هي تقريبا اخدت حوالي ساعة الا ربع الرحلة كلها.
واحنا قررنا ان احنا ناخد الرحلة كلها من اولها لاخرها في الباص عشان نتفرج على كل الطرق والمباني واحنا ماشيين في مانشستر. فزي ما احنا شايفين اهو مكملين مع بعض الرحلة، مستمتعين جدا بمنظر المباني والمطاعم والفنادق، يعني كلها حاجات روعة، والألوان جميلة جدا يعني لا تقاوم، يعني ممتعة. بصوا حرف الشباك عامل ازاي، بصوا المبنى ده كمان، يعني بجد حاجة رائعة رائعة جدا. يعني بصوا ده عامل ازاي، كل حاجة ليها طعم وليها ذوق مختلف وليها جمالها. شايفين عامل ازاي المبنى، يعني بيتكلم يعني بجد. بصوا بقى الفرق بينه وبين اللي جنبه، بصوا المرايات، بصوا مفيش اي حاجة، يعني شوية مربعات ومستطيلات ملزوقة جنب بعض وخلاص. يا ريت كل الدول تهتم بالمباني القديمة دي. وتبصوا الفرق، يعني طول ما احنا ماشيين هنشوف القديم والجديد جنب بعض، ونشوف قد ايه جمال وروعة معمار القديم. فيا ريت مهندسينا الجداد خريجين المعمار يرجعوا تاني للفن المعماري ويقدموا لنا حاجات تمتعنا بالطريقة ديت، يعني لوحة فنية بصراحة. فمكملين رحلتنا وفي حاجة كمان لفتت نظري واحنا في مانشستر، وهي انهم بيستعملوا الترام، او اللي هو بيقولوا عليه في القاهرة الترماي. الحقيقة دي برضو حاجة أبهرتني جدا، ويمكن أول مرة أشوفها في الكام سنة غربة اللي أنا عشتهم في بريطانيا. ما شفتش مدينة فيها ترام. فالحقيقة لما شفته النهاردة كنت مبسوطة جدا. مش عارفة، كنت عاملة زي العيال الصغيرين كده، عشان أنا طبعا بحب أركب في اسكندرية الترام الأزرق وأخده يعني، وكان لي طبعا ذكريات معايا في الجامعة وكده، ونعدي على المجمع النظري بتاع الكليات والكلام ده. فما اعرفش، هو الترام في مانشستر مش ازرق زي بتاع اسكندريه، هو اصفر، وهتشوفوه دلوقتي معايا في الفيديو. بس الحقيقه كانت حاجه جميله قوي اهو، زي ما احنا شايفين المباني العاليه الجديده الصامته انا بحسها صامته، ما بتقولش اي حاجه يعني. وبنكمل رحلتنا في مدينة مانشستر وجمالها. الحقيقة المدينة عجبتني جدا، واسعة وشوارعها واسعة ولونها مختلف. يعني الناس اللي عايشة في بريطانيا تعرف ان مدن بريطانيا كلها تقريبا شبه بعضها، بس فعلا مدينة مانشستر لا مختلفة. يعني اكتر مدن حسيت فيها باختلاف كانت لندن، لانها طبعا عاصمة. وتاني حاجة دلوقتي انا بالنسبة لي في 20 سنة اللي فاتوا وانا عايشة هنا مانشستر بصراحة. وبرضو اوكسفورد ان شاء الله ازورها قريب واعمل لكم فيديو عنها. يعني هم الثلاث مدن دول من اكتر المدن اللي حسيت فيهم باختلاف، حتى في طريقة المحلات وكده، مش كوبي وبيست زي بقية المدن التانية، نفس المول ونفس البراندز وكل حاجة. فرحلتنا اهوت مكملين مع المعمار الجميل في مانشستر، وهنشوف مع بعض بعد ما ننزل في على فكرة هحط لكم برضو الويب سايت ده بيكتب لك 20 حاجة تقدر تعملهم في مانشستر فور فري خالص. يعني ما بتدفعش تذاكر دخول، ما بتدفعش رسوم، بتصور براحتك. فهحط لكم الحاجات دي في صندوق الوصف. واحنا كمان دلوقتي هنزور مع بعض حاجة منهم هوريها لكم. وطبعا اشهر حاجة موجودة في مدينة مانشستر هو استوديو او استاد كرة القدم لفريق مانشستر يونايتد، وده ان شاء الله هنشوفه مع بعض في الجزء الثاني من الزيارة ديت بإذن الله. واحنا ماشيين اهوت في الباص لقينا مظاهرة، بس يعني ما لحقناش نفهم يعني المظاهرة دي بتاعت ايه وليه. المهم احنا كملنا اهو، نزلنا دلوقتي من الباص. لا احنا لسه في الباص، لسه ما نزلناش. كنت عايزه اوريكم الحته اللي لما نزلنا فيها. فبصوا الجمال والشياكه، يعني بجد حاجه روعه روعه جدا.
واهو الترام اهو انا شفته من الشباك واحنا راكبين الباص، بس لما هنزل هرجع اصوره تاني لوحده. ادي برضو واحد من المباني، معرفش ده تقريبا بنك ولا ايه. وبنكمل مع بعض الرحلة اهو. دوت الطريق بتاع الترام في النفق داخل اهوت بعيد، ملحقتش اصوره هو داخل، بس في حتة تانية في ميدان كده صورتهم بقى اهوت في الميدان، صورته بقى وهو بيلف الميدان، وكذا واحد بقى اهو ادي التاني جاي. فبصراحة كان منظر رائع اوي اوي يعني. وزي ما احنا شايفين الشوارع واسعة وجميلة ومنظمة، وطبعا اجواء الشتاء برضو ليها حلاوتها، رغم ان هو يعني طول الوقت ضباب. هنا بقى وقت البريك اخدنا دي حاجة اسمها سلاشي، ده مشروب كده متلج جدا، انا بصراحة ما بحبهوش، ولادي بيحبوه. وده بتروح انت بتختار بنفسك الالوان اللي تعجبك والطعم اللي يعجبك، وطبعا ما فيش خروجه من غير دانكن دونات، ده ماركة امريكية مشهورة جدا في عمايل الدونات. فطبعا دخلنا برضو اخدنا حاجة حلوة كده، وعلشان خاطر الفالنتين عاملين حاجات على شكل قلوب كده، بس ما تستغربوش يعني احنا قاعدين في المحل، بس هم مدينا الحاجات في اكياس ورق، ومفيش اطباق ومفيش حاجة من دي، لان من ساعة الكورونا عشان خاطر انتشار العدوى ما بين استعمال الاطباق وكده ما بيعملوش الحاجات دي، فاضطرينا نستعمل الكيس الورق اللي هم مدينهولنا كطبق حاطين عليه الحاجة. وطبعا انا جبت مشروبي المفضل الشاي لاتيه، وبنتي حبت تجرب الفالنتين دونات. ودي بقى واحدة من المزارات اللي هي مجانية، ده ارت جاليري، متحف الفنون، موجودة فيه لوحات وحاجات جميلة جدا، بس للأسف تصويري بالموبايل ما كانش مبين جمالها قوي زي ما تشوفوها على الحقيقة، بس فعلا استمتعنا، وهو المكان مش كبير فما تزهقوش يعني وانتوا بتلفوا فيه. وكل لوحة وكل يعني تذكار زي كده معمول مجسم مكتوب تحت منه التاريخ بتاعه، مين اللي عمله، تصميم مين والكلام ده، وكان في انهي عصر. وطبعا زي اي حتة في العالم مفيش متحف بيخلى من ان يكون فيه قطع مصرية، ففي المتحف دوت لوحة جميلة مصرية فيها الاهرامات، بس زي ما انتم شايفين الموبايل مش جايب الحاجة بصراحة بصورة جميلة زي ما انا كنت شايفاها، فما صورتش كتير. واتمنى انكم انتوا تكونوا اتبسطتوا من الفيديو دوت، وتابعوني في الجزء الثاني، هنشوف مع بعض ان شاء الله نادي مانشستر يونايتد، وسلام عليكم.